السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نحاول انني نطرق فيها لي فيغور دو ستيل، واحد من الدروس اللي عندكم في البروغرام ديال بروميير اني بكالوريا، وحتى بالنسبة للناس اللي عندهم اللي بغاو يدوزو باك ليبر. واحد من الدروس اللي غادي تمتحنوا فيه في الامتحان الجهوي وفي الامتحان الموحد ديال اخر الدورة الاولى وامتحانات ديال القسم. دونك بالنسبة لهذا الدرس هذا حاولت انني نقسمو لخمسة ديال الاجزاء، لانه عندكم خمسه ديال لي تيب دو فيغور دو ستيل. اول بارتي غادي نشوفوا فيها لي فيغور دانالوجي اللي هما اربعه: لا كومباريزون، لا بيرسونيفيكاسيون، لا ميتافور و لا كومباريزون. شنو هي لا كومباريزون؟ لا كومباريزون هي établir un parallèle entre un comparé et un comparant à l'aide d'un mot outil. يعني اننا كنقارنوا بين جوج ديال الحوايج. ممكن اننا نقارنوا مثلا ما بين اون بيرسون ان انيمال، ولا مثلا ممكن نقارنوا مثلا ان اوبجي مع اون بيرسون، ولا لانفيرس الي دان مون اوتي. يعني كنستعملوا واحد الاداه ديال المقارنه، هي ما كنسميها اوتي دو كومباريزون ولا كنسميه ان كومباراتيف. وبالنسبه ليكزومبل الاول اللي عندنا هنا هو tes yeux sont bleus comme le ciel. tes yeux sont bleus comme le ciel. alors هنا اشنو قارنا؟ قارنا les yeux مع لو سيل. فوالا. اشنا هو وجه المقارنه اللي بيناتهم؟ هما ان لي زيو سون بلو، يعني ان العينين زرقين، و لو سيل كيفاش دايره؟ لو سيل حتى هي بلو. دونك يعني هنا كاين واحد الوجه ديال التشابه ما بين لي زيو و لو سيل، هو اللون الازرق، يعني لا كولور بلو. اشنا هو لو موين دو كومباريزون اللي استخدمناه هنايا باش نديرو هاد المقارنه؟ هو كوم، هو كما تتشوفوا مكتوب اون غرا. الوغ بالنسبه لي زيو، يعني هما اللي قارنا مع لو سيل. دونك لي زيو كيتسموا هما لو كومباري، ou le moyen de comparaison اللي هو كوم كيتسمى لو كومباراتيف، ou لو سيل هو لو كومبارون. نشوفوا ان اكزومبل، ليكزومبل الثاني. هذا سي ان اكزومبل اللي كاين في لا بواط ا ميرفي. هنا لو ناراتور سيدي محمد قارن العمر ديالو مع زينب. الوغ بالنسبه لافي زينب اللي هي لافي دو رحمه ادريس العواد، كانت يعني هي كبر منه، هي عندها 7 سنين، وسيدي محمد عنده 6 ans، يعني هي كبر منه في السن. الوغ هنا لوغ في يعني زينب اي دان نو بلوز اجي كو موا، يعني موا هو سيدي محمد. هنا قارن يعني زينب، قارن ما بين زينب وهو، يعني قارن العمر اللي كاين بينه وبين زينب. دونك هنايا شنو قال لنا؟ قالنا لوغ في اي دان نون بلوز اجي كو موا، يعني قال لنا بانها كبر منه بعام. فوالا. شنو هو لو موين دو كومباريزون اللي استخدمنا في هاد اللي استخدم سيدي محمد في هاد ليكزومبل، او بيان لوتور ديال لا بواط ا ميرفي احمد الصفريوي؟ عندنا بلو كو. بلو كو. Ma mère est moins silencieuse que mon père. Ma mère est moins silencieuse que mon père. Alors هنا قال لك بأن الأم ديالي أقل صمتا من الأب ديالو، يعني أقل صمتا، يعني هي فيها الهضرة بزاف. باغ كونتخ لو بير ديالو سكوتي. فوالا. دونك إلي سيلونسيو. دونك يعني شنو هو لو موين اللي استخدم لينا هنا؟ هو موان كو. موان كو هذا هو لو كومباراتيف. شكون هو لو كومباري؟ لو كومباري هو لا مير، و لو كومبارون هو لو بير. alors بالنسبة لا كومباريزون، هاد لا فيغور دو ستيل فيها 4 رابور، يعني فيها أربعة ديال الأوجه. عندنا برومييرمون لا غوسومبلونس اللي هي التشابه. بالنسبة ملي تيكون عندنا تشابه، شنو هما لي مويان اللي كيتستعملوا بزاف؟ عندنا كوم، عندنا باغي ا، سومبلابل ا، ايدونتيك ا، سيميلير ا، راسsemblé ا، en plus le verbe dire tel que. Donc il a لقيتي هاد لي مويان، عرف بانه راه il s'agit d'une comparaison. بالنسبه لا سوبيريوريتي، بالنسبه لا سوبيريوريتي هنا كنقارنوا شي حاجه عندها قيمه اكثر مع شي حاجه عندها قيمه اقل، يعني كنقارنوا شي حاجه سوبيريور مع شي حاجه انفيريور. اشنا هما لي مويان اللي كنستعملوا pour exprimer la supériorité؟ هما plus que، plus de que، le plus، la plus et les plus. دابا غادي ندوزو لانفيرس ديال لا سوبيريوريتي، يعني العكس ديال لا سوبيريوريتي اللي هو لانفيريوريتي. الوغ كنقارنو شي حاجه اللي عندها قيمه قل مع شي حاجه اللي عندها قيمه اكثر. موان كو، موان دو كو، لو موان، لا موان اي لي موان. ليغاليتي، الوغ هنا هذا واحد لو رابور اللي تيكون ملي تيكون عندنا تساوي. عندنا اوسي كو، اوسي دو كو، autant de que، ainsi que.
دونك هادو هما لي مويان دو كومباريزون. يعني انا لقيت هاد لي مويان اللي كاينين في لا ريسومبلونس، لا سوبيريوريتي، لانفيريوريتي، ليغاليتي، عرف بانه راه il s'agit d'une comparaison. دونك لا كومباريزون يعني تتكون باينه. يعني الا لقيتي لي مويان عرف بانه لقيتي المويان راه سي اون كومباريزون، ما لقيتيش دونك il ne s'agit pas d'une comparaison. غادي ندوزو فيغور دو ستيل اللي هي لا ميتافور. بالنسبة لا ميتافور شنو التعريف ديالها؟ هو établir une assimilation entre un comparé et un comparant qui sont rapprochés sans outil de comparaison. يعني هنا بالنسبة لا ميتافور هو واحد النوع من لا كومباريزون، ولكن شنو الفرق ما بينها وبين لا كومباريزون؟ هو في لا ميتافور ما كنستعملوش لوتي، يعني ما كيكونش عندي ان كومباراتيف، يعني ما كنستعملش ديك الوسيلة باش نقارن. مثلا هنا سي ان اكزومبل اللي عندنا خدينا من لا بواط ا ميرفي. ما ميموار était une cire fraîche. Ma mémoire était une cire fraîche. Alors هنا شنو دار لو ناراتور؟ il a comparé sa mémoire، يعني قارن لا ميموار ديالو الذاكرة ديالو بأون سير فريش، يعني بواحد الشمعة اللي هي فريش، شمعة طرية. دونك هنا ما خدمش لنا ان موين دو كومباريزون. ما ميموار ايتي اون سيغ فريش. فوالا دونك كيما قلت قارن بين لا ميموار ديالو، شبه لا ميموار ديالو بأون سيغ فريش، بشمعة طرية. اه دونك هنا باش يبين لنا اش دار هاد لا ميتافور، سي جوست بور نو مونتري كيل افي اون فورت ميموار او بيان اون بون ميموار، يعني باش يبين لنا بانه راه كانت عنده واحد الذاكرة اللي هي قوية. Deuxième exemple, ce vieillard est une tortue. Ce vieillard est une tortue. Alors, qu'est-ce que ça veut dire vieillard? Vieillard, يعني واحد un homme qui est à l'âge de la vieillesse. يعني واحد الإنسان اللي في سن الشيخوخة، يعني رجل عجوز. Est une tortue. يعني شنو هي la tortue? Donc c'est un animal اللي هو معروف بلا لونتور ديالو، معروف بالبطء ديالو اللي هي السلحفاة. او هنا اشنو قارنت؟ يعني ما قارنتش هذاك العجوز يعني شكلا مع لا تورتو، لا قارنت واحد الوجه اللي هو معروف على لا تورتو اللي هو البطء كما قلنا، يعني لا لونتور. يعني بغيت نقول بان هاد لو فييار اي لون، يعني بطيء كوم اون تورتو. يعني الوجه ديال المقارنه ما بين لو فييار ولا تورتو هو لا لونتور، يعني البطء. Troisième exemple, je ne veux pas aller en enfer. Alors, هذه واحد لا figure de style ou bien واحد la phrase قالها l'auteur Ahmed Sfraoui في le premier chapitre. Je ne veux pas aller en enfer. شفنا بأن le narrateur اللي هو سيدي محمد هضر لنا على la séance du bain mort، وقالنا بالنسبة ليه le bain mort c'est un quoi؟ C'est un enfer. يعني بالنسبة ليه الحمام هو جهنم. alors هنا يعني قارن لينا le bain mort بلونفير. دونك المقصود بلونفير هنا هو لو بان مور. Ce chasseur a des yeux d'aigle. Ce chasseur a des yeux d'aigle. يعني هذا الصياد عنده عينين ديال النسر. دونك اشنو هنا شبه لينا لو شاسور، يعني لي زيو دو شاسور، يعني العينين ديال لو شاسور بلي زيو ديغل، يعني بعينين ديال النسر، يعني باش يبين لنا بانه راه كانت عنده واحد الحده في البصر ديالو، يعني عنده واحد القوه تيشوف بها لي زانيمو اللي كيل فو شاسي، يعني لي زانيمو اللي بغا يصيد. Maintenant, la troisième figure, il y a la personnification. La personnification, c'est attribuer des qualités humaines à un objet inanimé ou à un animal. Alors, بالنسبة لا personnification يعني باللغة العربية كتعني تشخيص، يعني أننا كنشخصو واحد لوبجي، مثلا واحد لوبجي اللي هو انانيمي، يعني اوبجي اللي جماد، واحد لوبجي اللي ما كيتحركش. يعني مثلا ممكن انني نبيرسونيفي مثلا واحد لا طابل، ولا بيرسونيفي واحد لو بيرو، ولا بيرسونيفي ان ليو، يعني كنعطيها شي حاجه اللي كيتميز بها الانسان. يعني هذاك لوبجي كنحركو مثلا، ولا كنعطيه واحد الصفه انسانيه، ولا كنعطيه واحد السلوك انساني، ولا حتى ان انيمال، يعني اون بيرسوني ان انيمال، يعني كنشخصو الحيوان. مثلا واحد ليكزومبل اللي خديته من لا بواط ا ميرفي، عندنا مي زوبجي سو ريفيير دون لو نوار. الوغ هنا قالنا لو ناراتور تيهضر لنا على لي زوبجي اللي كاينين في لا بواط ا ميرفي، قالنا مي زوبجي سو ريفيير، يعني لي زوبجي ديالي كيفيقوا في الظلام. فوالا. الوغ اسكو لي زوبجي بوف سو ريفيير؟ واش لي زوبجي ممكن انهم يفيقوا؟ الوغ لا، يعني اشنو رد؟ ان لي زوبجي عطاهم واحد لا كاباسيتي، عطاهم واحد القدره ديال اش؟ انهم ils peuvent
dormir, s'endormir et se réveiller يعني يقدروا يفيقوا وينعسوا. Les feuilles d'automne crient sous ne pas sous non pas يعني قلنا بأن les feuilles d'automne يعني أوراق الخريف كري يعني تصرخ sous ne pas يعني تحت الخطوات ديالنا. alors هنا قلنا les feuilles d'automne crient. alors est-ce que les feuilles d'automne peuvent crier يعني زعما واش الأوراق ممكن أنهم يصرخوا ممكن أنهم يغوتوا؟ non c'est impossible. فوالا دونك ملي تنهضروا على لي فوي دونك كنهضروا على ان اوبجي اللي هو انانيمي واحد لوبجي اللي ما فيهش الروح واحد لوبجي جماد يعني الا ما حركتيش من بلاصتو ما يتحركش. فوالا دونك هنايا يعني حاول ان يعني شخص لينا لي فوي ديال لي زارب الاوراق ديال الاشجار اللي كطيح في فصل الخريف وردهم قادرين انهم يغوتوا قادرين انهم يصرخوا. دونك شنو عطاهم لا فوا يعني عطاهم الصوت. هنا مثلا un exemple اللي ماخذ من لا بواط ا ميرفي قال لك notre chambre avait perdu son visage habituel قال لك بان الغرفه ديالنا فقدات هذاك الوجه اليومي ديالها يعني داك الوجه اللي هما متعودين عليه يوميا. alors هنا لا شامبر شنو عطاها لو ناراتور il lui a donné un visage. واش لا شامبر عندها شي وجه؟ non سي ما عندهاش. alors هنا c'est une personnification يعني شنو عطا لا شامبر عطاها un visage. هنا مثلا قلنا لو جاردان dormait encore قلنا بأن الحديقة ناعسة. alors est-ce que le jardin peuvent dormir؟ لا ما تقدرش. دونك عطاها شي حاجة كيتميز بها الإنسان اللي هو لو سومي يعني النوم. دونك لو جاردان ما تقدرش أنها le jardin ne peut pas dormir. donc qu'est-ce qu'il a fait? Il a personnifié le jardin. donc هذا c'est un exemple اللي مأخوذ من أنتيغون من بعد ما رجعات من ديك لا سورتي نوكتورن يعني ديك الخرجه الليليه رجعات وسولاتها لا نوغيس وقالت لها بان راه لو جاردان دورمي اونكور ان لو جاردان يعني الحديقه بان ناعسه. واش الحديقه تقدر تنعس؟ لا. دونك هذه سي اون بيرسونيفيكاسيون. l'autre figure de style il y a l'allégorie. l'allégorie il consiste à représenter une idée abstraite d'une façon imagée. يعني هنا عندنا واحد الفكره اللي كتكون ابستريت يعني فكره كتكون مجرده يعني غير ملموسه يعني ما كنلمسوهاش وكنحاولوا اننا نصوروها يعني باش كنعطيوها واحد الصوره باش تولي شي حاجه اللي هي ملموسه. بحال مثلا مين تنقولوا الفرح ولا الحزن ولا العداله ولا السلام ولا الحريه ولا الموت ولا الحياه يعني هادو كلهم حوايج يعني كلهم افكار اللي هما ابستريت يعني شي حوايج اللي ماشي اللي مجرده ما نقدروش نلمسوها. فوالا دونك شنو في لاليغوري يعني كنحاولوا كنعطيو واحد الصوره باش نصوروا هاد لي زيدي هادو. بحال مثلا عندنا هنا une femme aux yeux bandés tenant une balance. une femme aux yeux bandés tenant une balance يعني واحد المراه اللي العينين ديالها معصوبين tenant une balance. اشنو هزه une balance يعني هزه واحد الميزان. اشنو المقصود هنا بلا بالانس؟ المقصود هنا بلا بالانس هي لا جوستيس يعني المقصود بلا لا بالانس يعني العداله. la faucheuse a pris beaucoup des vieux de ce village. la faucheuse a pris beaucoup des vieux de ce village يعني قلنا بان لا فوشوز اشنو هي لا فوشوز؟ لا فوشوز هي ديك واحد لا ماشين كتكون لاصقه في لو تراكتور الوقت اللي كان يعني كتخدم في وقت الحصاد كيديرها في وقت الحصاد. لا فوشوز يعني كما قلنا سي اون ماشين قال لك بان خدات واحد مجموعه ديال الناس كبار ديال هذاك لو فيلاج. اغ شنو المقصود بلا فوشوز هنا؟ لا فوشوز يعني لا ماشين حاولنا اننا نصوروا بها واحد الفكره اللي غير ملموسه. اشنا هي لا مور يعني ان الموت هي اللي خدات الناس الكبار ديال هذاك الناس الشيوخ ديال هذاك لو فيلاج. سي جور étaient plus gris que les jours ordinaires. كان ces jours étaient plus gris que les jours ordinaires يعني هاد الأيام كانت أيام أكثر رمادية من الأيام العادية. ألوغ هنا ملي تنقولو ces jours étaient plus gris واش كاين شي يوم رمادي؟ لا. اشنو بغا يقصد لنا بهاد ces jours étaient plus gris يعني ces jours étaient plus tristes يعني كانت أيام حزينة أكثر من الأيام العادية. الوغ اشنو خد هنايا؟ خد لا كولور غريز يعني اللون الرمادي. خد اللون الرمادي
وصورنا به اش، صورنا به لا تريستيس يعني الحزن. دونك يعني ملي تنهضروا على الحزن يعني شي حاجه غير غير ملموسه، يعني مجرده. فهم الوغ هنا بلا كولور غري صور لينا الحزن. فوالا 5 semaines que j'habite avec cette pensée. يعني قال لك 5 ديال الاسابيع وانا ساكن مع هذه الفكره. فوالا واش ممكن ان انسان يسكن مع فكره؟ لا. اشنو مقصود هنا بلا بونسي هذه؟ سي اون فيغور دو ستيل، سي اون فراز اللي هي اكستريت دو ديرني جور دان كونداني، مأخوذه من لي ديرني جور دان كونداني. واحد الانسان اللي محكوم عليه بالاعدام من بعد ما تسجن، تحكم عليه بالاعدام وسجنوه. قال بانني 5 ديال الاسابيع وانا ساكن مع هذيك الفكره. اشنو هي الفكره؟ علاش يتكلم؟ هي لا كونداناسيون امور، لا كونداناسيون امور. دونك هذيك لا كونداناسيون امور يعني شي حاجه من كنقولوا الحكم بالاعدام، يعني شي حاجه غير ملموسه. دونك اشنو ردها هو؟ ردها هو واحد الفكره اللي ساكنه معاه. دونك يعني حاول انه يصور علينا، يعطيها هذه الصوره هذه باش حنا تبان لينا، يعني باش تولي ملموسه بالنسبه لينا. دونك هذه هي لا ليغوري، وهادو هما لي فيغور دانالوجي. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون يعني يكون الشرح ديالي بسيط ومفهوم للجميع. وكنتمنى لكم حظ موفق ان شاء الله في الامتحانات اللي غادي ان شاء الله. Alors je vous remercie pour votre attention. كان معكم استاذ عادل جهاوي.